السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الطلبة. ان شاء الله من بعد ما شفنا لي فيلتر اللي في الالكترونيك دو باز اس 4، دابا غادي نشوفوا واحد الشابيتر جديده اللي كتهضر لنا على لانتروداكسيون او سيمي كوندكتور اي جونكسيون بي ان. دابا غادي نشوفوا علاش بالضبط اختارينا هاد لو سيمي كوندكتور. هي واخا كاينين ثلاثه د الانواع، لو سيمي كوندكتور والكوندكتور والايزولون. علاش بالضبط اختارينا هاد لو سيمي كوندكتور؟ اول حاجه غادي نشوفوا السيمي كوندكتور كيتكون من جوج ديال الانواع. كاين سيمي كوندكتور intrinsèque ou qu'un semi-conducteur extrinsèque. Semi-conducteur intrinsèque, ça veut dire pur, l'un à côté de l'autre, qui est ordonné, ماشي désordonné. ولكن هنا كيوليو désordonné هي كنديروا لهم الدوباج، بحال اللاعبيه هي كنديروا لهم الدوباج ولا الممثلين كيوليو نشيطين. دابا هنايا كنديروا التنشيط لهاد السيمي كوندكتور. مزيان، دابا غادي نشوفوا لو سيمي كوندكتور انترانسيك كيفاش غادي يخدم. فيه بعدا كيتكون من جوج ديال الحوايج، كاين السيليسيوم اس اي وكاين الجيرمانيوم. علاش بالضبط اختارينا السيليسيوم والجيرمانيوم؟ حيت في التليفون وفي البيسي وهادو اللي كيكون عندك السيليسيوم في التليفون ديالك اللي كيدوز لي كورون ولا اللي كيدوز. ولكن علاش ما اختاريناش الذهب اولا الحديد اولا حتى هو كيدوز، ولكن الذهب والحديد وهادشي كيكون غالي. السيليسيوم حتى هو كيدوز ولكن رخيص، عليها تنخدمو بالسيليسيوم وبالجرمانيوم. السيليسيوم فيه الزد ديالو ايغال 14. Ça veut dire les couches externes ديالو ايغال 4. بحال هنايا هانتوما كتشوفوا هاد السيليسيوم هذا فيه لي كوش اكسترن ديالو ايغال 4، و الجرمانيوم الزد ديالو ايغال 32، وتا هو لي كوش اكسترن ديالو هما كيف كتشوفوا تا هما لي كوش اكسترن ديالو. ça veut dire لي كوش دو فالونس ايغال 4 اللي على برا. دونك هنايا كيكونوا على هذا الشكل هذا، ou les couches les couches externes ça veut dire égal à 4. مزيان، دابا غادي نشوفوا les atomes هادو كيكونوا liés à 4 atomes voisins. كيفاش؟ بحال دابا هاد الاتوم هذا اللي هنايا هادو هو هذا كيكون lié à 4 atomes voisins. مثلا ها هو هذا كيكون حداه واحد لاتوم واحد اخر، ها هو هذا، وكيكون واحد اخر حداه ها هو، وكيكون واحد اخر حدا هنايا، وواحد اخر كيجي وكيكون هنايا. دونك ليي ا 4 اتوم فوازان. ça veut dire هنايا فين كتشوفوها في هذا الشكل هذا لان ا كوتي دو لوتر، زعما مازال ما دوبيناش، مازال اوردوني ماشي ديزوردوني. دونك مزيان، دابا حنايا علاش كنقلبوا؟ on cherche une bonne conduction. ça veut dire خصنا لينيرجي قليله ولكن ندوزو بزاف ديال لي زيليكترون، ما خصناش نخسروا بزاف ديال لينيرجي وندوزو بزاف ديال لي زيليكترون. دونك غادي نشوفوا كيفاش في هاد البارتيه هادي. دونك شنو كيقول؟ غادي ناخذوا بعدا واحد دياغرام ديال لينيرجي. هذا دياغرام ديال لينيرجي. غادي نشوفوا لي زيليكترون دو لا كوش اكسترن، سا فو دير لي كوش دو فالونس هما هادو اللي كنهضروا عليهم، هادو لي كوش اكسترن لي زيليكترون ديالهم ça veut dire les couches de valence possèdent de l'énergie. فيهم واحد l'énergie هادو فيهم واحد l'énergie. هاد l'ensemble de niveaux de l'énergie de ces électrons formant de la bande de valence. ça veut dire هادي يكونوا في واحد la bande de valence. la bande de valence هادي تبدا من هنايا، هادي هي la bande de valence. donc هنايا كيكونوا les électrons de valence هما هادو على هاد الشكل هذا هكا. كيكونوا هنايا كيكون بزاف، مثلا هكا نديرو حنايا شي 3. مزيان، هنايا سي ان الكترون اي اغاشي دو سون اوربيت، مثلا شدينا واحد الالكترون وزولناه من سون اوربيت، ها هو دا شدينا هاد الالكترون مثلا وزولناه، شنو قالك؟ il devient libre. هادي يولي ليبر، ها هو دا ولا ليبر. son niveau d'énergie augmente، ها هو دا لو نيفو دو l'énergie augmente، ها هو دا طلع لواحد لو نيفو دو l'énergie. دونك هاد لو نيفو دو l'énergie ايون de le niveau de l'énergie augmente, il transmet de la bande de conduction. كيطلع حيت هي كيكبر الانرجي كيطلع لواحد لا بوند دو كوندكسيون سميتها هنايا كتبدا لا بوند دو كوندكسيون في هاد الجهه هادي. دونك شنو هنايا كيوليو لي زيليكترون ليبر، دونك والانرجي ديالهم augmente. دونك لا بوند de conduction et la bande de valence sont séparées par une bande interdite. Donc هاد
هاد سيباري باغي واحد لا بوند انتردي، هادي سميتها لا بوند انتردي، لا بوند انتردي. دونك هاد لو نيفو هذا هو لينيرجي كنسميوه لينيرجي دو غاب. هنايا باش من هنا كيكون لي زيليكترون كيكونوا هنايا وكيدوزوا. دونك هنايا فاش الهدف ديالنا شنو قلنا؟ خصنا واحد لينيرجي بسيط صغيره ماشي بزاف، ويدوزوا لنا بزاف ديال لي زيليكترون. دونك غادي نشوفوا كيفاش. حنايا عندنا ثلاثه ديال الانواع. كاين لا بوند هنايا قلنا لا بوند دو كونديكسيون، هنا لا بوند دو فالونس، هنا لا بوند دو كونديكسيون، la bande de valence, la bande de conduction et la bande de valence. Donc هنايا شنو هذه سميتها الكوندكسيون، وهذه سميتها هذه سميتها الايزولون، وهذه سميتها سيمي كوندكسيون، سيمي كوندكسيون. دونك شنو هي لا بوند انتردي اللي فيها سانفدير لينيرجي دو كاب اللي فيها صغيره؟ هي هذه هنايا كبيره، وهنايا ما يمكنش يدوزو لي زيليكترون. دونك عليها كناخذوا لو سيمي كوندكتور. دونك هنايا تتكون لينيرجي ديالو صغيره، هنايا شوف لينيرجي ديالو كبيره بزاف، عليها ما كنخدموش بالايزولون. دونك هنايا كناخذوا لو سيمي، هذا لو سيمي كوندكتور عليها كنخدموا به. دونك مزيان، دابا فهمنا كيفاش كنشوفوا لي زيليكترون كيفاش كيكونوا في لا بوند دو فالونس، كيوليو الكترون ليبر، واللي نيفو ديال الانرجي ديالهم كيكبر وكيمشيو لا بوند دو كوندكسيون. مزيان، دابا هي كنزولوا هاد الالكترون هذا راه كيتكون لنا واحد لو ترو. بحال دابا زولنا هاد الالكترون هذا وجبناه لهنايا كيتكون لنا واحد لو ترو. دونك مزيان، دابا غادي نمشيو ندوزو صحوا هاد البارتيه هادي ونبداو في اول حاجه. غادي نبداو في سيمي كوندكتور intrinsèque. Donc le semi-conducteur intrinsèque ça veut dire pur. مازال ما دوبيناش. شنو شفنا فيه؟ شفنا ان la transition dialogue, ça veut dire la transition des électrons. شنو كيكون فيه؟ كيكونوا جوج. شنو كاين لي زيليكترون ليبر، وكاين لي ترو. دونك هاد لي زيليكترون ليبر فين كنا شفنا لي زيليكترون ليبر؟ اي كريي فين كنا كنشوفوا فين تكرياو لنا في لا بوند دو كوندكسيون. دون لا بوند دو كوندكسيون تماك فين تكرياو لنا، حيت زولناهم وديناهم هنا عقلتو كانت هنايا لا بوند دو كوندكسيون ولا بوند دو فالونس. دونك هنايا كانت الالكترون ديالنا، كان لاتوم ديالنا على هذا الشكل، لي زيليكترون هنايا وكاين واحد الترو. ولكن هنا فين كاينين لي زيليكترون ليبر، هنا فين كيكونوا لي زيليكترون ليبر، ولكن لي ترو اي créé dans la bande de valence. هنا فين تكرياو لنا داك لي ترو اللي هنايا اللي كتشوفوا هنايا في لا بوند دو فالونس عفوا. دونك دابا مزيان، دابا غادي نمشيو للسيمي كوندكتور اكسترانسيك، وغادي نشوفوا شنو غادي يوقع في السيمي كوندكتور اكسترانسيك. دابا في السيمي كوندكتور اكسترانسيك غادي ندوبيوه. دونك سيمي اكسترانسيك ça veut dire doper. مزيان، دابا في هاد الدوباج هذا فين غادي ندوبيو هاد السيمي كوندكتور كاينين جوج ديال الانواع. كاين امبورتي بنتافالون. دونك شنو كيكونوا واحد باختصار، كيكون لاطوم ديالنا على هاد الشكل هذا، وكيكونوا لي كوش اكسترن ديالنا كيكونوا فيهم 5 ديال لي زيليكترون. دونك هذا كنسميوه تيب ان، بحال الفوسفور الزيت ديالو ايكال 15. دونك لي كوش اكسترن سا فو دير لي كوش دو فالونس غادي يكونوا فيهم 5 ديال لي كوش دو فالونس. مزيان، هذا سميتو الفوسفور. دابا هاد لي زيليكترون دو تيب ان وهادي يكونوا عاوتاني لي زيليكترون دو تيب بي اللي غادي نسميوهم امبورتي
تترا فالون اللي كيكونوا لي زيليكترون ديالهم كاينين 3 ديال لي زيليكترون ولكن واحد لو ترو كيكون واحد لو ترو بحال شنو سميتو البور زد ديالو ايكال 5 دونك لا كوش اكسترن ديالو لا كوش دو فالونس غادي يكونوا فيهم هي 3 ديال لي كوش وكاين واحد لو ترو دونك هذه غادي نسميوها تيب ان دونك شنو غادي نستنتجو ان تيب نديرو هنايا تيب ان شنو تيب ان هو سميتو دونور علاش دونور حيت هو في عنده بزاف ديال لي زيليكترون يمكن له يعطيها هو هذا عنده 5 يمكن له يعطي دونك هادي نسميوه دونور وشنو كيكون فيه لي زيليكترون سون ماجوريتير اي les trous هما هادو les trous minoritaires et les ions sont positifs donc خصكم تفرقوا ما بين les électrons ou les trous ou les ions les électrons راهم négatifs و لي ترو بوزيتيف ولكن لي زيون كاين بوزيتيف وكاين نيجاتيف دونك هنايا في هاد التيب ان لي زيون سون بوزيتيف دونك دابا غادي نمشيو نشوفو لي تيب بي شنو غادي نسميوه اكسبتور راه عطال على لي زيليكترون حيت كاين واحد لو ترو عطال على لي زيليكترون دونك اكسبتور ما يمكنلوش يعطي حيت ما عندوش بزاف ديال لي زيليكترون تنسميوه اكسبتور دونك هادي تقلب دونك لي زيليكترون اللي كانوا عندنا ماجوريتير في تيب ان هادي يوليو عندنا سون مينوريتير اي لي ترو سون ماجوريتير et les ions sont négatifs donc هنايا هادو خصكم تحفظوهم باركور باش غادي نحتاجوهم في لا جونكسيون بي ان دونك هنايا غادي ندخلو لا جونكسيون بي ان ديالنا باش غادي نفهمو كيفاش هاد الشيء هذا غادي يخدم وغادي نشوفو حتى الترانزستور حيت الترانزستور ديالنا من تماك باش تكونات لا جونكسيون بي ان غادي نشوفو كيفاش حيت كنا كنشوفو ان الترانزستور ديالنا هي كيكون هكا كيكون فيل وهي كيكون تيدوز الكورون من هنا كيكون بلوكي دونك كيولي بلوكي ولكن ما قالولناش كيفاش هنايا لا جونكسيون بي ان هادي تبين لنا كيفاش دونك مزيان دابا غادي نشدو هادي هاد لا جونكسيون بي ان نكتبو جونكسيون بي ان دونك لا جونكسيون بي ان كتكون من دو بارو هاد ديال طبيعه الحال ديال لو سيمي كونديكتور نديروهم البارو الاول البار الثاني دونك دابا هادو حنايا شنو هنايا غادي نديرو هنا تيب بي وهنا تيب ان شنو قلنا على تيب ان دونور دونك لي زيليكترون فيهم ماجوريتير دونك لي زيليكترون ديالهم غادي يكونوا ماجوريتير هاهما هادو وشنو قلنا عليهم ولي ترو سون مينوريتير دونك غادي يكونوا واحد جوج ديال لي ترو مثلا دونك مينوريتير و لي زيون سون بوزيتيف دونك غادي يكونوا واحد لي زيون بوزيتيف هاهما هادو لي زيون مزيان غادي ندوزو نشوفو البي تيب بي اكسبتور لي زيليكترون سون مينوريتير لي ترو سون ماجوريتير دونك لي ترو غادي يكونوا ماجوريتير ou les électrons sont minoritaires هاد les électrons راهم négatifs ou les trop positifs ou غادي يكونوا عندنا les ions négatifs دونك هما هادو les ions négatifs مزيان متفقين دابا هنايا هادي لا جونكسيون بي ان ولكن هي غادي نشدو هاد لي دو بارو وهادي نلصقوهم هادي تكون لنا واحد لا ديفيزيون هاد لا ديفيزيون هي لا جوكستابوزيسيون ديال لي دو بارو ديال السيليسيوم بطبيعه الحال حيت هنايا كنخدموا بالسيليسيوم دونك واحد دو بي ان وواحد دو بي بي دونك الا لقيناهم هادي تكون لنا واحد لا جونكسيون دونك هادي تكون لنا هنايا لا جونكسيون ديالنا دونك دابا ركزوا معايا دابا الا كانوا هادو هنايا لي زيليكترون بزاف الا داز لي زيليكترون دازو لهنايا
هادي تغطى هاد لي ترو هادو بلي زيليكترون، دونك هادي يوليو هنايا نيجاتيف، هنايا موان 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 موان. دونك الا مشاو هاد لي زيليكترون مشاو لهاد لي ترو، غادي تكون لنا واحد لي ترو صافي، هزينا داك الالكترون وديناه لهنايا عمرات بلي زيليكترون ولات موان، وهنايا كيوليو خاويين. دونك هادي يولي لنا لي ترو قلنا قبيله انهم بوزيتيف، دونك هادي تكون هنايا بلس بلس بلس. مزيان. دابا هنايا هادي نديروهم، هادي تكري لنا واحد الشون الكتروستاتيك اللي هادي نسميوه او انترن، كيمشي لنا من البلس للموان اللي هو او انترن. وطبيعة الحال لا طونسيون ديالنا غادي تكون لانفيرس ديال لو شون الكتريك اللي غادي نسميوها في دي. سافو دير حيت هاد لا زون هادي سميتها لا زون دو ديبليسيون، عليها كنسميوها في دو ديبليسيون. هادي لا طونسيون دو ديبليسيون. مزيان. دابا هاد لو بارير، هاد لا زون هادي تتكون فيها 0.7 فولت بالنسبه للسيليسيوم. ما جيرمانيوم كنظن 0.3. دونك الا بغينا واحد دابا لو باساج، الا بغينا واحد لو باساج ديال لي كورون، خاصنا واحد شنو خاصنا الجينيراتور، حيت ما يمكنناش هاد شنو نستافدو من هادشي، ما غادي نستافدو والو، حيت ما غادي يدوزو لنا لا الكترون لا حتى حاجه. دونك خاصنا واحد الجينيراتور. دونك الا شدينا واحد الجينيراتور هكا و غادي نغوليو دابا هاد التيب بي غادي نغوليوه البلس، وهذا غادي نغليوه للموان تيب ان. مزيان. دابا حنايا كنعرفوا ان لي زيليكترون كيمشيو من الموان للبلس، هاهما هادو لي زيليكترون كيمشيو من الموان للبلس، وكنا كيصحابنا على ان لي زيليكترون كيمشيو حتى هما من الموان للبلس، ولكن كنخدموا بها ان لي زيليكترون كيمشي عفوا لو كورون كيمشي من الموان للبلس، ولكن في لا ديريكسيون ديالو الحقيقيه ديالو انها كتمشي من هنايا من البلس للموان. دونك هادي نسميوها اي ديريكت. دونك هذا هو لو كورون ديريكت ديالنا اللي كيمشي هو هذا. و لو شون دابا هذا لو شون انترن، و لو شون اكسترن شنو قلنا ان لو شون كيمشي من البلس للموان. دونك ها هو هذا من البلس للموان، غادي نسميو هذا لو شون هذا لو شون اكسترن. دونك مزيان. دابا هي كيكون لو شون اكسترن ديالنا مثلا ها هو هذا نديرو هنايا، هادي قلنا بي وهادي ان. لو شون اكسترن ديالنا راه سونس اوبوزي ديال لو شون انترن ديالنا. دونك هاد البارير هذا كيولي كيضيق، هو ماشي هو كيضيق حتى تيولي فيل بحال هكا. دونك يمكن لي زيليكترون يدوزو، ها هو دا الالكترون ها هما دو، هادي يلقى بزاف ديال لي زيليكترون هيدفعهم، وهادي يمشيو لهاد لي ترو، وهادي يدورو. يمكننا الا حطينا شي بولا هنايا يمكن لها تشعل. دونك علاش؟ حيت لو شون الكتريك لو شون انترن تيمشي في لو سونس اوبوزي ديال لو شون اكسترن، كيولي لنا واحد ديك لا جونكسيون كتصغار بزاف، ويمكن لو كورون يدوز. بحال ها هو دا الديود ديالنا، ها هو دا الا داز هنايا. دونك لا جونكسيون غتكون عندنا بحال واحد لو كونديكتور. دونك غادي يولي بحال لو كونديكتور. دونك الا درنا بحال هكا، ها هو دا لو كورون اي ديريكت ديالنا هادي يدوز. دونك غادي يولي لنا هاد الجهه هادي تولي لنا فيل. هادشي علاش؟ حيت لو كورون ديالنا هادي يدوز، حيت هاد البارير ديالنا هادي تصغر بزاف. على العكس الا قلبنا هادي هكا، درنا هنايا درنا البلس، وهنا درنا الموان. دونك شنو سميتو هادي زوينه هنايا، هادي يولي لي زيليكترون كيدوزو من هنايا، و لو كورون هيدوز من هنا اي ديريكت. ولكن هاد لو كورون اي ديريكت هذا اللي غادي يكون دايز من هنايا، شوف لو شون ديالنا لو شون الكتروستاتيك غادي يكون بلس الموان، غادي يولي هكا اكسترن. هاد لو شون ميم سونس ديال لو شون انترن. دونك الا كانوا لو ميم سونس، هاد لو بارير هادي توسع لنا، هادي تولي بحال هكا، هادي توسع
هادي توسع هكا. دونك هادي تبلوكا لنا هادشي هذا. ما يمكنش الالكترون هادي يدوز للترو باش هادي يدوز هادشي هذا. هادي تلقى واحد المسافه بعيده بزاف باش يدوز. دونك هادي تبلوكا داكشي، ما هاديش يكون. هادشي علاش كيولي لنا الديود ديالنا بلوكي وكيكون على شكل سيركوي اوفير. دونك مزيان هكا غادي نكونوا فهمنا كيفاش هادشي كيكون واش فوقاش ساتوري فوقاش بلوكي. دونك دابا الا بغينا نشوفوا لا ريلاسيون ديالنا جينيرال ديال هاد لو كورون اون فونكسيون اي دي اون فونكسيون ديال لا طونسيون في دي ديالنا، غادي نشوفوها. دونك لا relation entre I direct ديالنا et la tension VD اللي سمينا هاد لا tension VD انها لا tension de déplétion. مزيان. دونك la relation ديالنا ان ID égale à IS, ça veut dire le courant de saturation fois l'exponentielle ديال V sur VT tel que هاد moins 1 tel que هاد VT هادي VT égale à KBT sur Q, la constante de Boltzmann. Donc, مزيان. دابا en fonctionnement ديال direct كيتنيجليجا هاد لو 1 كتولي ID égale à IS exponentielle V sur VT. Ou en fonctionnement inverse كتولي ID égale à moins IS. مزيان. دابا غادي نشوفوا لا كورب ديالنا كي غادي تكون ديال هاد لا فونكسيونمون هادي. دونك لا كورب غادي تكون على هاد الشكل هذا، وهادي تفاري هاد لو كورون هادي فاري اكسبونونسيالمون. غادي يكون ماشي ها هو هذا في لو كا ديريكت. دابا شنو لو ترانزستور ديالنا؟ شنو هنايا؟ غادي تكون بي وهنايا ان وهنايا لو كورون ديالنا اي. دونك وهنايا في دي كتكون عكس ديال لو كورون. دونك في دي في لو كا ديريكت شنو غادي تكون؟ ها هي في بي موان في ان. دائما كنشوفوا في هذا السهم هذا اللي ماشي هكا. دونك كنديروا في بي موان في ان. دونك في لو كا ديال في بي موان في ان لو كا ديريكت دونك غادي تكون ماشي لنا اكسبونونسيالمون وهذه طلع اللي هي اي اس اكسبونونسيال في سور في دي او سور في توتال دونك. ولكن هاد اللي كتكون ماشيه من هنا حتى لهنا زيرو. دونك هنايا فين غادي تكون في دي ديالنا اللي ايغال 0.7 فولت 0.7 فولت. دونك صغيره. وهنايا هي كنا درنا داك شنو سميتو بي و ان ديالنا ودرنا انفيرس. درنا هنايا البلس وهنا الموان ولقينا انهم كيتباعدوا. هاد لا جونكسيون هادي كتباعد. راه ماشي ما كيدوزش كاع لو كورون ولكن واحد لو كورون صغير كيدوز. واحد الكورون صغير كنسميوه واحد الكورون نيجليجابل. دونك حتى هو عنده واحد القاعده ديالو فين ها هو دا كنسميوه اي انفيرس. دونك اللي هو في ولا طونسيون ديالنا غادي تكون العكس. ها هي دي في دي. دونك غادي تكون في ان موان في بي اللي هي هاد الجهه هادي في ان موان في بي. دونك هادي يكون لا كورب ديالنا غادي تكون على هاد الشكل هادي والاي دي ساتوراسيون غادي تكون هنا. دونك مزيان. هذا هو لا كورب ديالنا ديال الديود. دونك من بعد غادي نبداو في لي فونكسيونمون ديالهم وكيفاش كيخدم هاد الديود وغادي نشوفوا واحد لي زيكزيرسيس عليه باش نفهموه اكثر. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. بالتوفيق.